السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله. ما شاء الله. اللهم هو الله الذي لا إله إلا هو. الله. ما شاء الله. الله لا إله إلا هو. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. ਇਹਦੀ ਚਾਰਜਿੰਗ ਖਤਮ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਹੈ ਤੇ ਦੋਨੋਂ ਜਿੱਦਾਂ ਦੂਰ والله الذي لا إله إلا هو. चलो ठीक है. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. ما شاء الله. شاباش. ما شاء الله. سبحان الله عما يشركون. الله. الله. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز
الحكيم صدق الله